العلاقة الحدية او الخطية او العبياد والدولار خطان متوازيان لا يلتقيان الا من انا اروح اشتري. انت افتهمتوا؟ هسه انا عرفت الوضعية ليش الدولار صعد علق. ايش وقت ما اروح لابياد يقول لي يابا الباكيت بيش؟ ب 500، ساعة ب 750. زين خيبة، انت متقصدني مثلا لو شنو؟ مو انا اقدر، يعني اقدر TNT واصمط بيتك وما يبقى اياد وما يبقى اي واحد. الدولار العراقي ليش دا يصعد وليش دا ينزل؟ هسه لو تخلص من الدولار الجاري يعلق عندك، يعني ويصعوا. شوف يعني الاوضاع البلد، والدولار مو بس يضرب البلد، يضرب معدتي. يعني الدولار علق 160، معدتي ضرب عندها الجالي. okay عيني، يعني هسه بدل ما تروح تطلم زهراء 20 غايب، راح ترجعك ب 40 غايب. فانا شو اقترح؟ لو ما بتتعنس يمك يا ما اقسطني لك، لان هاي كلها مشاكل. يعني كل شيء صعد، يعني حتى الكونف بيبي صعدت، كانت ب 1500 صارت ب 2500، يعني كلها صعد. فانت شلون انت بتجي ظلت معنسه يمك والجالي وبياد الماستر؟ فمنكم لله و bye.